السلام عليكم، مرحبا بكم في حلقه جديده على قناه صوتفيل، وغادي نكملوا في لا سيري ديال لي مورفوتيب. واليوم غادي نكتشفوا كاملين اخر مورفوتيب اولا اخر مورفولوجي اللي هما لي ميزومورف. لي ميزومورف شويه لو كونترير ديال لي زيكتومورف و لي زوندومورف. لي ميزومورف عندهم اون بون ماس مسكولار، كي سبق تشات انهم لي زيكتومورف عندهم اون فابل ماس مسكولار، هما الناس اللي ضعاف. اما لي زوندومورف عندهم اون ماس مسكولار موين مي تيفافوريزيو الشحمه بزاف. هاد الناس لي كاركتيرستيك فيزيك ديالهم انهم عندهم سكيليت ماسيف، سبق تشات انهم عندهم اون بون ماس مسكولار، les épaules horizontales plus larges que le bassin. عندهم une digestion او عمليه هضم عاديه، ماشي بحال لي زوندومورف اللي كنت سبق تشات ليهم في اخر فيديو انهم تينقصوا اي حاجه. يعني تبارك الله الجهاز الهضمي شويه مجهد على لي ميزومورف و لي زيكتومورف. كذلك انهم عندهم ان فيزاج كاري او لا ريكتانغولار. لا طونسيون ارتيريال يعني لا طونسيون ارتيريال عندهم شويه فابل، شويه ضعيفه وماشي سوبل. هما في لا سوبليس نقدروا نقولوا سي لو كونترير ديال لي زيكتومورف. الناس اللي ضعاف تيكونوا سوبل بزاف، اما الناس اللي تيكونوا عندهم لا ماس مسكولار ما تيكونوش سوبل بزاف، عندهم لوس ايبي. هادو هما الناس اللي تيقولوا عليهم العظم ديالهم شويه غليظ. بالنسبه للعيالات عندهم لي سان ديالهم موين، لي زيبول تا هما سون لارج بحالهم بحال لو باسان. دونك ما عرفتش البنات دابا ريسامون تيقلبوا على هذيك لا تاي ديال اور جلاس. راه نقدر ندير لكم المهم اور جلاس راه هي دابا اللي ولات كاع معروفه ما بين البنات دابا، وكلشي باغي يكون عنده لا ميم تاي. لي زافونتاج في لا مسكولاسيون بالنسبه لهاد الناس انهم يقدروا دغيا يحرقوا بطريقه سهله جدا الشحمه اللي عندهم، ويقدروا دغيا يربحوا العضلات. هذا هو اللي ما عند هذا الشيء اللي تيتميز به هذا لو مورفوتيب. سمحوا لي، هذا لو مورفوتيب على لي زوتر مورفوتيب. بالنسبه لهاد الناس يقدروا يديروا اون شارج لورد، يعني في لا مسكولاسيون يقدروا يشارجيو قد ما بغاو، يقدروا يديروا لي سيري شويه طوال وما تيطيحوش في لو سور انترينمون. كذلك انهم هاد الناس ممكن ياكلوا قد ما بغاو وما تيربحوش الشحمه، ماشي بحال لي زوندومورف. باغ كونطخ غادي تقولوا لي راه حتى لي زيكتومورف ممكن ياكلوا قد ما بغاو وما غاديش يربحوا الشحمه، سي فغي، ولكن باش تيتميزوا لي ميزومورف على لي زيكتومورف، لي ميزومورف عندهم هذاك ليكيليبر ما بين لي كالوري اللي تيدخلوا من الماكله ولي كالوري اللي تيتحرقوا في الجسم ديالنا في الجسم ديالهم. باغ كونطخ لي زيكتومورف سي تو افي لو كونترير، واخا ندخلوا لي كالوري في الجسم ديالنا ضروري من الجسم ديالنا تيحرق هذوك لي كالوري وتيحرق حتى لي ريزيرف اللي عندنا في البلان. اخر افونتاج اللي عند هاد الناس سي كو انهم واخا يديروا شويه ديال لا مسكولاسيون شهرين 3 شهور دغيا تتبان فيهم، ماشي بحال لي زوتر مورفوتيب. لي انكونفينيون اللي عند هاد الناس اللي هما يعني ميزومورف، كاين انكونفينيون واحد وكنت سبق تشرت ليه في الاول، سي كو ما عندهمش اون سوبليس. دونك ملي ترينيو بالنسبه للناس اللي عندهم هاد لا مورفوتيب او هاد لا مورفولوجي، حاولوا تخدموا على لا سوبليس جينيرال ديالكم، كذلك ليلاستيسيتي. النصائح اللي ممكن اننا نعطيو لهاد لي ميزومورف، كاينين جوج نصائح كيف سبق شفت في لي زوتر فيديو، دو بوين دو فيو انترينمون و دو بوين دو فيو دييتيتيك. دو بوين دو فيو انترينمون بالنسبه لهاد الناس كي سبق شفت افون في لي زافونتاج، سي كو انهم يقدروا يديروا لي سيري لورد، يقدروا يلعبوا بزاف و عندهم لوندورونس، لا ريزيستانس اي لا فورس. هادو هما لي زافونتاج اللي عندهم في لي زونطريمون ديالهم. ما غاديش ندخل بزاف ديال لي ديتاي كي سبق تشرت، وهذه ثالث خطره غادي نقولها لكم، سي كو جو نو سوي با كوتش سبورتيف، جو نو سوي با بيان بلاسي باش نعطي لكم لي سيري او لا كيفاش غادي تبداو لونطريمون ديالكم. سي كو تنعطي لكم كيلكو انفورماسيون اي بي ابري فاش تمشيو لا سال شوفوا مع لو كوتش ديالكم. مي دو بوين دو فيو دييتيتيك نقدر نفيدكم باسكو جو سوي دييتيتيسيان. دونك دو بوين دو فيو دييتيتيك هاد الناس هما خصهم يديروا الفراكسيونمون ديال لو ريبا، سي كو خصهم ياخذوا 5 حتى 7 لي ريبا في النهار، يعني من 5 حتى 7 الوجبات في النهار. معدل سي كو غادي يديروا الفطور وجبه اضافيه مع العشاء،
الغداء وجبه اضافيه من مورا الغداء، وجبه اضافيه من مورا الوجبه الاضافيه الاولى اللي من مورا الغداء، العشاء وجبه اضافيه بحال مثلا في الليل. هادشي علاش باش ما نفافوريزيوش لو غرا، يعني ما نفافوريزيوش ديك الشحمه تكون اكثر من لو موسكل. كذلك هاد الناس ممكن انهم ياخذوا لو سكر، لو سكر تنهضر على لو سكر بلون، يعني القمح، الشعير، الشوفان، هادشي كامل ممكن ياخذوه. شحال لو بورسونتاج اللي غادي ياخذوه؟ بحال مثلا غادي ياخذوا من لابور كالوريك جورنالي كامل 40% ديال لي غلوسيد، و 30% من لي بروتيين، و 30% من لي ليبيد. اخر حاجه اللي بغيت نختم بها هاد لا سيري سي كو حنايا ماشي 100% ماشي 100% تنتميو لواحد المورفوتيب، سي كو نقدروا نكونوا ميزو اوندو اولا نكونوا ميزو اكتو اولا نكونوا اكتو اوندو اولا نكونوا اكتو ميزو. دونك كاينين بزاف اولا اوندو ميزو اولا اوندو اكتو. دونك هي هذيك جو بونس كو قلتها. دونك سي لا ميم شوز. حيت بعض الخطرات تلقى واحد ضعيف وتتلقاه عنده الكوليسترول اولا عنده الشحمه في الجسم ديالو، تتقول واحد ضعيف كيفاش عنده لا سيلوليت اولا عنده الشحمه. دونك ماشي حنايا 100% تنتميو لهاد لي مورفوتيب. نتوما غادي تتبعوا الجسم ديالكم وشنو تيقول لكم، وحاولوا تفهموا الجسم ديالكم باش توصلوا للريزولطا اللي بغيتو. كذلك بغيت نقول لكم انهم هاد الناس كيسبق تشوف لي كيسبق تشوف اعوذ بالله من الشيطان الرجيم كيسبق تشوف في لا بروميير فيديو ديال لي زيكتومورف لي زوندومورف و لي ميزومورف. لا بورسيون ديال البروتيين راه شويه طالعه الا لاحظتوا. بالنسبه لي سبيسياليست لي زيكسبير الا كنتو تتفرجوا في هاد لا فيديو سي كو في لي نورم تنعطيو 15% من لابور كالوريك جورنالي كامل ديال لي بروتيين. دونك هنايا راه شويه زايده، سي كو في لي زيكتومورف كنا عطينا ليهم 25%، لي زوندومورف عطينا ليهم 40%، ودابا لي ميزومورف عطينا لهم 30%. هنايا اللي بغيت نشير ليه سي كو خصكم تشربوا الماء مزيان باش ما تكرفسوش على الكلاوي ديالكم من غير الا كنتو تديروا لي كومبليمون اليمونتير يعني لي بروتيين اون بودر. دونك هادو هما النصائح ديالي. وهنايا تنكمل لكم لا سيري ديال لي مورفوتيب، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديده. ما تنساوش الا عجبتكم لا فيديو ضغطوا على اعجاب اولا لايك اولا جيم. الا كنتو جداد مرحبا بكم، ما تنساوش انكم تضغطوا على سابوني اولا اشتراك اولا سبسكرايب باش يجيكم الجديد ديال القناه، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديده. سلام.